إنا لله وإنا إليه راجعون. إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن، وإنا على فراق والدنا وشيخنا وأستاذنا لمحزونون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. أسأل الله عز وجل أن يرحم العالم المقري مولانا إسماعيل، بسم الله، أن يرحمه رحمة واسعة وأن يسكنه فسيح جناته. اللهم اغفر ذنبه وكفر سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم أفسح له في قبره مد بصره. اللهم أعظم أجره. اللهم إنه كان خادما لدينك وخادما لكتابك وخادما لطلاب العلم ومنفقا على العلم. اللهم فاجعل هذا يشفع له يوم القيامة. اللهم ارض عنه. اللهم ارض عنه. اللهم وألهمنا وذويه ومحبيه الصبر والسلوان. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الحروف والكلمات لتعجز أن تعبر عن هذا المصاب الجلل وهذا الخطب الأليم، ولكننا لا نقول إلا ما يرضي ربنا. إنا لله وإنا إليه راجعون، ونسأل الله عز وجل أن يجمعنا به في جنات النعيم.